واش اللي بيخليك تمضي على وصل امانه يا احمد؟ بنتي يا حاج، وانا مش عايز اكسر بخاطرها. بنتك هتخليك تمضي على وصل امانه؟ ايوه بنتي يا حاج. انت مستغرب ليش كده؟ وهي كمان ما تعرفش ان انا مضيت على وصل الامان. ما يا حاج انا مضيت على وصل الامانه ده عشان اجيب لها الاجهزه الكهربائيه بتاعتها، اجيب لها الثلاجات واجيب لها الغسالات ما دلوقتي الواحده بتجيب 3 غسالات و3 ثلاجات وبيفتحوا على البحر دلوقتي يا حاج. ما الناس اللي معاها الفلوس هي اللي بتخلي الفقير يتضلع ويمضي على وصلات الامان. ما لو كله يمشي على سوي واحد كنت انا التاني ما همضيش على وصل الامان واجيب الحاجات لبنتي عشان ارفع راسها قدام صحابه. ما عملتش كده يا حاج بقى راسي انا مكسور. الناس هتعاير بنتي يان وتقول لي اللي ابوك ما جابلكيش. اعمل ايه يا حاج؟ لازم امضي على وصل الامانه واجيب لي بنتي زي البنات اللي بتفرح دي. ما خفتش لا تتحبس يا احمد بوصلات الامانه اللي انت ماضي عليها دي؟ لا ما خفتش يا حاج، طول ما ربنا بيقويني وبطلع اشتغل ما خافش من وصلات الامان. على كده انت شغال يا شيخ احمد؟ والله يا حاج ماليش شغلانه معينه، انا اي حاجه بتجيلي بطلع اشتغلها. ممكن اطلع اشتغل عصريه بالطوريه، ممكن اطلع ولا الخلاطه اللي هي بتاع الخرسانه دي اشيل زلط على كتفي لما كتفي يتهري من الزلط. اي حاجه بتجيلي بطلع اشتغل فيها وخلاص عشان اسدد الفلوس اللي عليا. هقعد اعمل ايه؟ الله يقويك يا احمد. بس انا عايز اقول لك على حاجه يا احمد، اهم شيء ان بنتك تعرف الكلام اللي انت قلته كله ده وتحطه في دماغ، وتعرف ان الاب ممكن يبيع الهدوم بتاعته عشان يستر بنته. فعشان كده قول لبنتك عيشي مع جوزك طالما انت اللي اخترتيه وحبتيه، ارضى بالعيشه معاه. عشان انا تعبت لحد ما جوزتك يا بنتي.